2017 اجتي وهواي اشياء ما تغيرت. 2017 اجتي وبعدهم الجهال ما ساكتين. سكتوا خلينا نحكي. هسه سكتون لو شنو؟ يعني ما امثل. يلا اللي يسكت انطي لفه كذب، كل شيء من انطي. تسألني أحبك؟ لا حسن لا، ولا جنك تحبني؟ لا حسن لا، صاير تنسى اسمي وانا الما ناسي اسمك؟ لا حسن لا. استغفر الله جنان، دازت لي صباح الخير على الفايبر وعلى الواتساب وعلى السيم كارد وعلى الماسنجر، يعني داخلت لي من 4 محاور. لك ادري صباح الخير لو مداهمة، بس قولي لي منو شاطر بالدراسة؟ شعليك؟ الشاطر يرفع ايده، كلهم شطار ما شاء الله. لا هاي ما رفعت ايديها ام الاحمر. منو كسلان؟ والله عمي انت يعني صاحب شخصية، رفع ايده. عمي نزلها نزلها، كذب كذب، مش ظل كسلان وقاعد بالاخير، يعني المواصفات كلها بيك، وطويل لابس كبوس متنكر. فاحنا اليوم نريد نحكي ويا الاطفال، نريد نقول لكم كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم شطار، كل عام وانتم السبورة اللي يكتبون عليها الدروس. نريدكم دائما تبقون شطار وتحضرون دروسكم زين، لا تصيرون مثل هذول ما يقرون، ما محضرين واجباتهم، شوفوا جو الصعدة وما حافظين شيء. زين؟ يريدوني اسوي محسوب ورطة بس ما جايب باروكه. حجي تريدون حجي؟ حجي مو الحجي. يلا حجي. ايوبا هذا جمهور الحجي. راح اسال سؤال، مضيق جبن طارق وين صاير؟ زين قناة السويس الفضائية. زين مضيق ترمز. أريدك تعدد لي أنواع الجبال الموجودة بالعراق، أسمائهن أسمائهن. جبل خط كورك. هذا الجبل دبل سيم كارد هذا؟ زين بعد شنو عندك؟ اكو سلسلة جبال؟ اوراس. ستار؟ واكو جبل مندرين. هذا شاربي شباب، هذا الجبل؟ نحبكم هواية احنا، ويا رب دائما نكون عند حسن ظنكم. صباح الخير. يوم فدوى لله حبايبي. ها هاشم. لا لا صباح الخير بس، صباح النور. حبايبي تحبون الالعاب السحريه؟ مدى اسمع ابغى العاب سحريه. عافية. صوت واحد قوي. يلون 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 يلون. هاي شنو؟ شنو شكو؟